عجوة؟ وبكره بتروح بتعمل عملية الزوائد الأنفية تبعك. هلا شو جاب الزوائد الأنفية؟ على بالك بعد نص الليل؟ نور اشكي لك، راح علينا 30 مليون ليرة. 30 مليون ليرة من وين؟ نزل علي الإلها وقال لي على رقم النمرة الربحانة. وإن شاء الله نسيتي الرقم. قلت ليش أنا لحقت أسمعه؟ لسه ما حكوا الرقم، كنت حضرتك عم تشقى. يبليني بقتلي، إن شاء الله بيدعسني قطار، لك أنا غبي، مو بس غبي بدي حرق مو بمازوت ببنزين. سلامة قلبك عجوة، النمرة كلها و30 مليون فدا رجلك. لك شو فدا رجلي؟ شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ قال فدا رجلي، بتعرفي لو ربحنا 30 مليون وين صرنا؟ كنا صرنا فوق الريف. ايش بعرفني بقى عجوة، صار اللي صار، شو نعمل؟ رجعي نامي اغفلي. لك ما بحسن، طارت النحوسة عجوة. لك غطي وشوفي المنام. لك عم قلك ما بحسن، شو على كيفي؟ لك شو على كيفي؟ بالصرب بدك تنامي، نامي وليه؟